راديو الكل. تستمر فرق الدفاع المدني السوري في محافظة إدلب بتعليم الطلاب والكوادر الطبية كيفية إخلاء أماكنهم في حال تعرضهم لأي خطر عبر خدمة الإنذار المبكر، بحسب فراس خليفة عضو المكتب الإعلامي في مديرية الدفاع المدني. حتى اليوم قمنا بتزويد 117 مرفق صحي بنظام التحذير الضوئي، وأيضا تم تركيب 24 تحذير ضوئي في مدارس ومراكز حماية، بالإضافة إلى 105 أجهزة في مراكز الدفاع المدني، ويتم العمل الآن وتكثيف الجهود لتركيبها في جميع المدارس في مناطق شمال غرب سوريا لكون وجود عدد كبير من الطلاب. والكثير من مدارس محافظة إدلب تفتقر لوجود ملاجئ يدخل إليها الطلبة والكوادر التدريسية في حال وجود خطر يهددهم، وفقا لنورية شبيب التي أثنت على خطوة الدفاع المدني. الدفاع المدني مشكورين مع منظمة مناهل، اجوا علمونا طريقة الإخلاء للتلاميذ وللمعلمات في حال صار قصف، بيتم عملية الإخلاء بشكل سليم لكل التلاميذ. ولا يكفي وضع أجهزة إنذار مبكر في المدارس والمرافق الصحية فحسب، بل يجب أن تشمل جميع الأماكن، وفقا لعبد الله الياسين مدير مكتب التوثيق في مستشفى المحافظة. طبعا جهاز مهم أنه يتركب في كل مكان عام مثل ما هو راكب بالمؤسسات والمشافي والمؤسسات الطبية والمؤسسات العامة. وأثنى الكثير من أهالي إدلب على خطوة الدفاع المدني السوري بتزويد المنشآت التعليمية والطبية بخدمة الإنذار المبكر، قائلين: جميل هالأمر، يعني عم يخبر الناس، ينذر الناس قبل لا سمح الله ما تكون كارثة باستهداف مدرسة أو استهداف مشفى، يعني مشان الناس تتفرق وتخلي المكان. الحقيقة لفتة كتير حلوة من الدفاع المدني يعني، وشيء مهم كان يعني من زمان أنه ينعمل هيك. ورغم أن أمثال هذه المشاريع ليست الحل الأنجح لتفادي القصف، إلا أنها تبقى محاولات يرى الأهالي أنها ربما تنقذ طفلا أو طبيبا. راديو الكل.